عليكم حبيباتي، واش راكم؟ نتمنى فيديو هذا اليوم لقاكم كامل بصحه جيده. اليوم رايحه ندير معاكم اون ريسيت خاصك تو الموند يحبوها، ما كاينش اللي ما يحبهاش. سورتو في هذا الوقت كاين قارص الله يبارك، كاين بزاف حس في برا. نبلع الطاقه ونرجع لكم. دونك كيما قلت لكم هاد لا ريسيت يحبوها كامل صغار وكبار. ندير معاكم دي تارتلات و سيترون. انا خدمت ان شاء الله دي تارتلات و سيترون. دا شنو حوايج كوم انغريديون؟ عندي هنا سعير ذيله مارغارين، سعير بريسك 125 غرام. دونك وين يسعنا راه الميزان هذه الدمله بواطني دو 500 غرام سيبتوه على 4. سعير ذيله ملالت، زيت سيترون، 2 cuillères sucre glace, le beurre chimique على جوست شويه au bout de la cuillère، واحد لا فارين بيان سور باش تجمع لا باتينو، بيان سور السهوره، شويه الملح، زويره كلا مارغارينا كلا اتزاكني زريم لا مارغارينا يبتي خسكا دي مورسو. هسا نوغ ثملت هنا. دونك داير ساعه ثملت كومبلي. هسا نوغ لي 2 cuillères هنا من سكر غلاس. هسا نوغ شويه الزيت السيترون، غير شويه ماشي بزاف، شويه الملح، وهسا نوغ لا فاني. ادخل غير لك لي زانغريديون هنا. تمتونت juste au bout de la cuillère. نوغ غلا فارين هكا. بيان سور شنو يتعجن ما لا باتنوان جمع متيد كان. فوالا تاي لا تكستور لا باتنور هاتي مشي ثموك. اسعى ان بابي فيل وتجي غتروبوزي ان مومون. اونتر طون كتروح تبريباري لا كريم. هذا عصير القرص دايرينيه على الغاس سنت عقاين القرص. دونك موين ماشي تيم قرانين مليح ماشي تيم مزيانين. والصفير يفو با تجمعي بعين القاسك مغز داخل باسك ماكش مو غز داخل. ادي فالكوينز دا مرزاي. هسا نوغ 2 جون دوف. هذيك صار دو كوتي لو بلون نير. Premier jaune d'œuf. Voyez le deuxième. هسا نوثا غنجيو النشا. دونك تا غنجيو ثاني تشري غير مليح. شويه زيت السيترون باسكو بغي غيتفغ ريحه ينس مليح لا كريميه. هسا نوغ سنت غنجاو نسكر. بون بور لو سكر الزمر ما استعلم 2 à 3 cuillères. دونك الا نتي تحبين الحلاوه وني بغا غادي تنقص بيان سور غادي تنقص. زي مازال تسرت غا في الكاس عف ميلونجي كلا بيان.
بدا يبرد في بارد. ترى نروح غسرسغ في الغاز sur un feu moyen. ترى علق اثاي المول كشو غاد علق نعل دي بياس انديفيدوال. دونك ندم لا باتايي تخدم دي بولتي مزيانين هكا. فوالا pour le fond de tartayer ويتي هذا رقاق ويتي هذا زهران. هذه لي مويا. نروح هذيك بلاكي اللي ندير قيمان ترى تاع لاكيز داخل سنيوه. موت نقرقص الكوردة. وتنيرق الفوق وتقيم ما كتحركها ما كيكون بالليل. فوالا كني الزرم تبدو تاخي هاي بدات تعقد لي تجي غتركم شويه والسخسير اسمها السخسير تعلق 2 كويير مارغارين. هاتايا دونك لا تيكستور لا كريم نور. فوالا انا عطونا لا ميرينغ هسير 2 بلون دوف ملانت ملالين دونك داير ساعه سند ملالين وسنو اون بانسي دو سال وتزيد السالير بيان سور سي الفوي. ما تبدو ما تزر ما كيبدو يتاليد هاس تعلم السكر هاس نعل السكر هاس نعل 3 كويير مي ماشي على فوا. هاتايا لا تيكستور لا مورينغ لنا. فوالا ميم كوتي سكر بارفيت. بون كيما راكم تشوفوا همليك لي فون دو تارت تاعنا داينوانت هانتايا. لا كرامي او سيترون طلع على المونتاج. فوالا
وتنديكوريش لا ميرينغ. دونك التزيين يبقى اختياري، كل واحد يزينها على طريقته. هنا بعد ما دخلتها للفوق تتحمر من الفوق، هذا هو الشكل النهائي تاعنا. نقسم واحده معاكم تشوفوها هكذا. لاباط تاعها راهي طريه هايله. ندوقها ونرجع لكم خبر. خرجت هايله. ما عندي ما نقول. وفيها تاني تديك ريحه القارص. شهيتكم في الجنه. في امان الله وحفظه. سلام.